عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين، يوصلكم هذا الفيديو هذا تكونوا بصحة جيدة واحوالكم طيبة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في القناة اللي هي قناتي وقناتكم، معكم عالم عائشة لتعليم الرندة. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جبت لكم درس جديد على القناة، ملاقية سهلة ومبدلة على الملاقيات. نبداو بسم الله. اليوم غادي نخدم معكم بالحرير مبروم على جوج شعرات. كنجي للثوب بسم الله، كنجي للثوب كنضرب واحد الغريزة في الثوب، وكنجي لهاد العوينة هادي اللي عندي في راس الخيط، كندخل فيها الابره وكنثبت هاد الحرير اللي عندي كنثبتو. كنجي قبلت هاد الحرير هذا كنضرب واحد الغريزة هنايا في الثوب، كنخلي القياس باش غادي نضرب واحد الغريزة هنايا في الوسط، كنخلي الخيط دائري على هاد الشكل هذا. كنجي لهنايا كنضرب واحد الغريزة دائما الابره تحت الخيط، كنخرج الابره من هاد الدائرة هادي وكنضرب واحد الغريزة على هاد الشكل. كنرجع لهاد الثوب هذا وكنضرب غريزة. ما كنجيش هنايا البنات وكنضرب غريزة، كنجي نيشان لهاد الثوب هذا قبلت الغريزة وكنضرب غريزة على هاد الشكل. كنجي لهاد الخبيط هذا وكنضرب فيه غريزة. ملاقيه مبدله سهلة للمبتدئات، يمكن لكم تبداو بها. كنجي لهاد الثوب هذا وكنضرب غريزة في هذا الثوب، جيني نشان قبلت هاد الغريزة وكنضرب غريزة. كنضرب غريزة في هاد الخويط هذا. كنجي للثوب كنضرب غريزة. كيكون عندي الخيط على هذا الشكل هذا دائري، وكنجي قبلت هاد الغريزة هادي نيشان وكنضرب غريزة. كنجي لهاد الخبيط هذا وكنضرب فيه غريزة. كنضرب غريزة في الثوب. كنجي لهاد الخبيط هذا وكنضرب فيه غريزة على هاد الشكل. ملاقيه مبدله، يمكن لك تشرك بها جلابه ولا قفيطين، يمكن لكم تبداو بها. ملاقيه سهلة. كنجي لهاد الخبيط هذا وكنضرب فيه غريزة. كنضرب غريزة في الثوب. كنجي لهاد الخويط هذا كنضرب فيه غريزة. كنضرب غريزة في الثوب. كنضرب غريزة في اتجاه اخر، سهلة ماشي صعيبة ومبدله. كنضرب على هاد الخبيط هذا، كنضرب غريزة في هاد الخبيط هذا على هاد الشكل هذا ومبدله على الملاقيات. كنعاود نضرب غريزة، كنضرب غريزة في هاد الخبيط. كنعاود نضرب غريزة في الثوب ديال، كنحافظ على المسافة اللي في الثوب وكنحافظ على المسافة. ما بين الخيط والخيط في الوسط. البنات اللي اول مرة كيتعلموا الرنده يمكن لهم يبداو بها، ما كديش الوقت. كنبقى ماشية على هذا الشكل هذا حتى كنكمل البياسه اللي عندي. يمكن لكم تشركوا بها من الطوق لتحت، يمكن لكم تشركوا بها البياسه من الجناب، من الكمايم، تدوروها على البياسه. سهلة وما كديش الوقت، يمكن لك تخيط الجلابه ديالك في نهار. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال اعجابكم. الى عجبكم الفيديو، عجبكم المحتوى، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش دائما كيوصلكم الجديد، فضلا وليس امرا. ما تنسوش البنات لايك باش هذا الفيديو هذا باش كيطلع كيشوفوه البنات اللي محتاجين لهذا الفيديو هذا يستافدوا منه. تسناوني في درس جديد ان شاء الله.